السلام عليكم. اليوم رح أكمل الشرح بكتاب الماتيماتيك إكنجي صنف برينجي كتاب. اليوم الموضوع رح يكون عن تك في تشيفت دوال sayıları kavrayalım، يعني فهم الأعداد الفردية اللي هي تك والأعداد الزوجية اللي هي تشيفت من الضوال sayılar اللي هي الأعداد الصحيحة. Resmi inceleyiniz, soruları cevaplayınız. Dakikû fil resmi ve cevabul الأسئلة. Üst taraftaki her tabakta sırasıyla kaç kek vardır? في الرف العلوي üst taraftaki her tabak بكل صحن her tabakta sırasıyla بشكل مرتب kaç kek vardır؟ كم قطعة كيك عنا؟ هون بيقصدوا فيها لحتى يراقبوا الأطفال الأعداد الفردية اللي هي تك sayı 1 3 5 1 3 5 7 بهالشكل. alt raftaki her tabakta sırasıyla kaç kek vardır؟ بالرف السفلي بكل صحن كم قطعة كيك موجودة؟ هون هي الأعداد الزوجية اللي هي تشيفت 2 4 8 6 8 وهكذا. etkinlik نشاط araç ve gereçler المواد اللازمة A4 kağıdı ورقة A4 mavi ve kırmızı boya kalemi قلم تلوين أزرق وأحمر. uygulayalım. التطبيق تابلو أرقام رقم من البير 50'ye kadar. A4 kağıdınızda yukarıdaki gibi 50'lik bir sayı tablosu çiziniz. على ورقة A4 اعملوا مثل هذا الجدول اللي هو جدول 50 من الواحد لل50. Birden başlayarak 49'a kadar ikişer ritmik saydığınız yerleri maviye boyayınız. رح تبدأوا من الرقم 1 إلى الرقم 49. ikişer ritmik بمعنى تعدوا 2 بمعنى تتناقلوا من الأعداد الفردية، يعني 1 3 5 7 وهكذا تتناقلوا على شكل ثنائيات، وهذا الرقم تلونوه باللون الأزرق. 2'den başlayarak 50'ye kadar ikişer ritmik saydığınız yerleri kırmızıya boyayınız. بالجدول الثاني رح بنفس الجدول رح تبدأوا تعدوا من الرقم 2 2 2 4 6 8 10 وهكذا. هاي الألوان رح تلونوها باللون الأحمر. Maviye ve kırmızıya boyanan sayıların ortak özellikleri ne olabilir؟ بين المربعات الملونة باللون الأزرق وباللون الأحمر شو هي الأشياء يعني أو الخاصية المميزة؟ طبعا هي إنه أجت تراتبية، يعني ورا كل عدد زوجي تشيفت بيجي عدد فردي وهكذا. يعني باللغة التركية ممكن نقول her çift rakamından sonra bir tek rakamı أو sayı geliyor. Yukarıda parmaklarla gösterilen sayılardan tek sayı olanları yuvarlak içine alalım. يعني بالنسبة للأصابع الموجودة في الأعلى الأرقام الفردية اللي هي tek sayı بدنا نحطها بداخل دائرة اللي هي 1 3 5 وهكذا. birler basamağında 1 3 5 7 ve 9 rakamlarından herhangi biri olan sayılar tek sayılardır. عم بيعرفوا الرقم الفردي انه هو اللي بيكون خانة الآحاد تبعيته هي 1 3 5 7 9، فأي رقم بتكون خانة الآحاد فيه واحد من هاي الأرقام فهو بنعتبره رقم فردي tek sayılar. Aşağıdaki balonlar üzerinde yazılı olan sayılardan çift sayı olanları boyayalım. يعني بالنسبة للبالونات الموجودة قدامنا بدنا نحدد الأرقام الزوجية اللي هي çift sayı olanları. Birler basamağında 0, 2, 4, 6 ve 8 rakamlarından herhangi biri olan sayılar çift sayılardır. يعني أي رقم خانة الآحاد فيه كانت تحوي وحدة من هاي الأرقام 0 2 4 6 8 فهذا بنقول عنه رقم زوجي. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerlere istenilen sayıları yazalım. يعني بالتابلو اللي تحتنا في التابلو الموجود بالأسفل
حطوا الرقم المطلوب بالفراغ الموجود. Birler basamağı 6. Onlar basamağı 2 olan çift sayı. يعني خانة الآحاد 6 خانة العشرات 2 بطلع معنا رقم زوجي يرمي 6. Birler basamağı 0. Onlar basamağı 1 olan çift sayı. خانة الآحاد 0 خانة العشرات 1 رقم زوجي اللي هو 10. Birler basamağı 5 خانة الآحاد 5 onlar basamağı 4 خانة العشرات 4 olan tek sayı rakam ferdi 45. Aşağıda verilen sayılardan çift olan doğal sayıların altındaki boşluğa Ç, tek olan doğal sayıların altındaki boşluğa T yazalım. يعني الأرقام الموجودة في الأسفل الرقم اللي بيكون رقم طبيعي زوجي بتكتبوا تحته تشي بالعودة إلى تشيفت أول حرف منه، والرقم الفردي اللي هو تيك رح تكتبوا تحته تي من كلمة تيك. 45 تي يرمي 8 تشي وهكذا. كل الرقم الفردي رح يكون تي والزوجي تشي. Aşağıdaki sayılardan bir önceki ve bir sonraki tek sayıları yazalım. يعني بالنسبة للأرقام الموجودة قدامنا bir önceki بمعنى رقم واحد للخلف وبير sonraki يعني رقم للأمام لحتى نعرف كم رقم للأمام كم رقم للخلف. هون محددة بكلمة تك. تك بيقصدوا فيها أنه رقم وحيد، يعني رقم للخلف 1 ورقم للأمام 1. الرقم الموجود هو 92 لورا 91 ولقدام 93. Aşağıdaki sayılardan bir önceki ve bir sonraki çift sayıları yazalım. بيقصدوا هون طبعا مثل ما قلت لكم تك بيقصدوا الرقم الفردي التالي وليس انك تعدوا رقم واحد. هون شيفت sayıları كمان رح تعد رقم واحد للأمام لأنه هن بدهم الرقم الزوجي. فبالنسبة لهي الأرقام موجود عندنا 15 اللي هو رقم فردي رح يكون قبله 14 رقم زوجي وبعده رقم زوجي 16 وهكذا بقية الأمثلة. Alıştırmalar اللي هي التمرينات. Üzerinde tek sayı olan yumurtalar tavuğa aittir. يعني بالرسمة اللي تحت كل شيء بيض عليه رقم فردي هاد عائد للدجاجة. Tek sayı olan yumurtaları yuvarlak içine alarak tavuğa yardım ediniz. كل البيضات اللي عليها رقم فردي خدوها داخل دائرة وساعدوا الدجاجة. يعني هون الطالب رح يعمل دائرة مثلا حوالين اليدي الأمبير الأطمش يدي وهكذا. طبعا لازم أهم نقطة تفهموها أنه لازم ينظر لخانة الآحاد اللي هي بيرلر بصمة وهكذا ياخد البيض اللي هو أعداده فردية داخل دوائر. 2 ve 7 rakamlarını kullanarak yani باستخدام الرقمين 2 و7 oluşturabileceğiniz iki basamaklı en büyük çift sayı aşağıdakilerden hangisi? إذا استخدمنا الرقمين 2 و7 iki basamaklı بمعنى أي الرقم اللي بتشكل من خانتين اللي هن الآحاد والعشرات مثل ما هن نتعلموا ان بيوك تشيفت يعني أكبر عدد زوجي بيتشكل معنا. شو هو الرقم اللي بيتشكل؟ طبعا الاختيار رح يكون يتمش إيكي لأنه هذا عبارة عن رقم مكون من خانتين إيكي بصمكله ان بيوك تشيفت اللي هو رقم زوجي لأنه خانة الآحاد فيه زوجية. Aşağıdaki sayılardan bir önceki ve bir sonraki tek sayıları yazınız. يعني بالنسبة للأرقام الموجودة في الأسفل اكتبوا الرقم الفردي السابق والرقم الفردي التالي. بيركز الولد هون على كلمة bir önceki وبير sonraki tek اللي هو الفردي. عنا هون ال 38 قبل رح يكون 37 وبعدها 39. بالنسبة للي يتمش 6 قبل رح تاخد يتمش 5 واللي بعدها yetmiş 7 وهكذا بقية التمرينات. Aşağıdaki sayılardan bir önceki ve bir sonraki çift sayılara yazınız. يعني هون بدهم يكتبوا الأعداد العدد السابق الزوجي والعدد التالي الزوجي.
عنا هون يتمش بير رح يكون قبله في يتمش وبعدها في يتمش إكي. بالنسبة للرقم كركبيش اللي قبله رح يكون كرك دوت واللي بعده كرك آلتسا. هذا هو كل الدرس اللي معنا اليوم. بنكتفي بهذا القدر. رح نخلي كل تسجيل بيتضمن موضوع درس واحد. ابتداء من الفيديوهات التالية راح أبدأ أسجلكم بمادة تركيا. تقريبا هن الأولاد وصلوا حاليا لهذا الدرس، فرح أبدأ ألاحق كتاب التركيا من الدرس القادم إن شاء الله. بالتوفيق للجميع.